وش هالغزال الذي راحوا. 우리는 지난해 위대한 수령님 탄생 100돌을 민족 최대의 명절로 성대히 경축하고 شهيد كيم، حضرة الرئيس، الو الو، شهيد كيم، رئيس كوريا، الو الو، خلوه لا تشغل بالك في اللي حكاه وزير الخارجية عنا. هذا لا والله ما بقصدك، صدقني وهي بحلف على عيالي انه ما بقصدك. الزلمة قصده ماركا الشمالية مش كوريا الشمالية، قراب لبعض نفس الطريق. لا والله والله مو قصدك، لا لا. ايه هيك اشوى شوية، انا فكرت انه عني. لا صدق انه مو عليك السواليف، بقول لك ماركا الشمالية مو كوريا الشمالية. ترى احنا بنحبك، والله بنموت فيك، والله اسكت طول نهاري بسيرتك، كل ما بنجيب سيرة الزلام بنجيب سيرتك، الشعب بحبك، المحافظات، القرى، الريف، وين ما رحت وين ما جيت كنا في الأردن بنحبك. شكرا شكرا. بس أنا ضميري يعني والله بأنبني شوي، لأنه لازم أحكي لك الصراحة. يعني في واحد عندنا في البلد هنا والله ما بحبك، وطول نهاره بعلق عليك، وكل ما بسولف سلافة الطشي بقول اول سويته مثل رئيس كوريا الشمالية المهبول، ما بحكي عنك غير مهبول وانك مضيع بتطشش طول نهارك بتدجج. يلا يجيك. طيب مين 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 هو بسب؟ مين هو بسب علي؟ مين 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 بسب علي؟ مين؟ والله الله يلعن الشيطان، بس واحد اسمه هاني الملقي. كيف بدي اعرف انك انت بتحكي مزبوط، صادق ولا كاذب؟ ايه شوف خيو، اسمي ما راح اقوله، بلاش يعتقلون الجماعة. بس يكتب عندك مفاعل خير.